هاد ال grillage هذا، هاد le grillage هذا هو اللي كيفرق ما بين المغرب والجزائر. هانتوما نقز داك ال grillage راني في الجزائر، وداك البني ديال الجزائر. هاد البلاصة سميتها بين الجراف، هاد الجبل هذا. انا غادي نصور لكم دابا ديك، غادي نمشي غادي نصور لكم وندير لكم ال live تما. هاد البلاصة سميتها ما بين الجراف. هاد الجرف هذا ديال الجزائر وهذا ديال المغرب. السعيديه كتبع، راني بعيد عن السعيديه بشي 3 ولا 2 كيلومتر. Voilà، انت هنا المغرب. وهذا كما قلت لكم، هذا ال grillage هذا هو اللي كيفرق ما بين المغرب والجزائر.